مساء الخير عليكم. فكرتوا مرة ازاي ممكن حياتكم تتغير لو عندكم بيزنس اونلاين؟ الحلو هنا ان الخطوات سهلة، كل اللي عليك هو البداية والباقي بيمشي بنفسه. ازاي كده لالا، عاملة ايه؟ الحمد لله. هنا ازيك؟ انت عامله ايه؟ نشكر ربنا عندكم كله مسا، كويس. عندكم صباح، عندكم لسه الصبح؟ معايا دلال، جزء كويس من الاونلاين بيزنس اتعرفت عليها في الكوميونتي الكبيرة بتاعتنا. عرفينا عن نفسك يا دلال. مساء الخير عليكم جميعا. انا دلال، عايشه في بنسلفانيا، ام الاربع اولاد. بشتغل بارت تايم، ودلوقتي اونلاين بزنس اونر الحمد لله. آه بس ابتديت الاونلاين بزنس بصراحه من حوالي 3 سنين. الفكرة كانت شداني، وخصوصا ما حصل كوفيد، والناس كلها قعدت في البيت، ولقينا نفسنا استقينا في البيوت ومفيش دخل. فكرت فعلا إني أدور على حاجة تغير من الوضع شوية. آه أنا ما شاء الله عندي 4 أولاد، مصاريف وبيت ربنا يخليهم. وفلات. جوزي لوحده طبعا مش هيقدر يسد كل طبعا كل اللي مغترب هنا عارف ايه هي المصاريف في امريكا. فالفكره كانت في دماغي من فتره كبيره، فجاء قدامي مره اعلان على الفيس، حد بيتكلم على الاونلاين بيزنس ستيب باي ستيب. فعملت ريجستريشن وشفت الويبينار، ولقيت ان الموضوع اقدر اعمله يعني من اي مكان فعلا. فحبيت الموضوع، وفعلا كملت الخطوات، والحمد لله اونلاين بزنس اونر. مبسوطين ان انت معانا يا دلال، وبجد كانت خطوة كويسة. ان انت انضميتي للبيزنس. طيب قولي لي، طيب ايه اللي شدك للبيزنس؟ آه السيستم، الكوميونتي، سيستم ميسر بالخطوات، فيديوز تقدر ترجع لها في أي وقت. استقيتي في أي حاجة، في كوتش وفي منتور بيساعدوكي طول الوقت. الكوميونتي جميلة جدا، متعاونة جدا، بيردوا على أسئلتك. استقيتي في أي حاجة مش مفهومة بتقدري ترجعي لهم تاني. بصراحة الكوميونتي مجتمع رهيب، متعاون. من ضمن الحاجات اللي شدتني فيه. السيستم جميل جدا، ميسر. آه فعلا زي ما بيقولوا ستيب باي ستيب، تقدري ترجعي له في أي وقت. يعني الموضوع أي حد يقدر يعمله. في البداية الواحد كان متخوف، لأن أنا ما كانش عندي أي خبرة في السوشيال ميديا، غير إني بس أروح على الفيسبوك أشوف صور وكلام من ده. بس لما مشيت الخطوات لقيت ان الموضوع مش يعني اي حد يقدر يبتديه، واي حد يقدر يشتغل، وما هوش صعب فعلا. يعني عايزة تقولي لقيتي عيلتك التانية في الكوميونتي. ده حقيقي، ده حقيقي فعلا. حاجة حبيتها، وخصوصا احنا كمغتربين بنحب نلاقي اللي شبهنا، بنحب نتعامل مع حد يشبهنا. فأنا لقيت ناس فعلا من كل البلاد، يعني وحقيقي طبعهم حلو، بيساعدوا. اللي عنده إجابة بيقولها، ففعلا هي second family. طبعا. تمام. خلينا نسألك بقى. اوكي. أنا بالنسبة لي، أنا شفت إن البيزنس أي حد يقدر يشتغله، وأي حد يقدر يبتدي. ماشي. أنتي من خلال خبرتك في البيزنس دلوقتي أونلاين معانا، مهم. إيه هي الخطوات الصحيحة اللي أي حد يقدر يتبعها عشان خاطر يبتدي الأونلاين بيزنس صح؟ اوكي، اولا هو زي ما انت ما قلتي ان اي حد يقدر يكون عنده البيزنس ده، اي حد يقدر يكون صاحب اونلاين بيزنس. لو هو عنده الرغبة من جواه. في الاول خالص لازم الشخص ده ان هو يكون قانوني، لان لو مش قانوني ما يقدرش، عشان لازم ان احنا بنفايل ضرائب كل اخر سنة. الشخص لازم يبقى قانوني،
عشان الأوراق تبقى تمام. وزي ما قلت لازم يبقى فيه رغبة من جوه الواحد إن هو عايز إن هو يتغير، صح. عنده إيمان من جواه هيتغير، هيحقق نجاحات في البيزنس. عنده شكوك، بلاش منها من الأول. لازم إن الشخص يبقى مؤمن بنفسه ومؤمن بالحاجة اللي هو بيعملها عشان تحقق إنجازات في حياته. الطموح، يعني لازم يكون عنده طموح وعنده هدف هو باصص له عشان يقدر ينجح. طبعا. يعني أنا نفسي أنا شخصية طموحة، بشتغل فول تايم، عندي ولد وبنت. يعني بطلع الصبح من الساعة 9:30 10، برجع بنفس الميعاد بالليل. مم. أنا من جوايا عايزة إن يبقى فيه تغيير صح. لحياتي، عايزة يبقى فيه تغيير لعيلتي. فأنا عاطية لنفسي إن التغيير ده، عاطية لنفسي الفكرة دي، أنا عايزة أتغير، فأنا بمشي في الاتجاه. البيزنس عاطي فرصة للناس كلها إن هي تتغير. هو بيبقى تغيير عقلاني، وفي نفس الوقت بيدي تغيير للمستقبل، تغيير مادي. طبيعي أنا دخلت البيزنس علشان إن أنا أعمل دخل زيادة. بس المفاجأة اللي أنا اكتشفتها بعدين، إن أنا أخدت خبرة من السيستم اللي أنت اتكلمت عنه. أنا لو قعدت 20 سنة تاني إن أنا أشتغل، مش هقدر أخد الخبرة دي. واللي يثبت ده إن أنا أديلي سنين شغالة. وما هوش هقولك إن أنا ما أخدتش خبرة، أخدت خبرة، بس أصحاب البيزنس مش عاطيني الفرصة إن أنا أقدم الخبرة دي. ليه؟ عشان أنا ما أخدتش خبرة بإن أنا يبقى عندي بيزنس. صح. you're not own it, it's not yours. عالم ارض. فانت قدرتي مشروع قبل كده؟ لا بس عايزه، لا متاسفين، لازم يبقى عندك خبره سنتين. طب انا هجيبها منين وانا لسه ما بداتش؟ صح. ففكره البيزنس دي يعني حلت مشاكل ناس كتيره. ان انا ما يبقاش عندي خبره واخد الخبره من السيستم، دي حاجه خرافيه، طبعا. حاجه ايماجين كده، ما العقل كده ما يستوعبهاش. صح. فالبيزنس بيديك الخبرة ان انت تمشي واحدة واحدة، ستيب باي ستيب، تتعلمي كل حاجة. ما يجيش الشخص يتواصل ويقول انا ما اعرفش، وانا هو مش محتاج ان انت تبقى عايز تعرف، لان هو بيعلمك، بياخدك كده زي البيبي واحدة واحدة، وتتعلم كل حاجة من ال A to Z، من الألف للياء زي ما بنقول. ده من وجهة نظري أنا. يعني أي شخص عنده الرغبة وعنده الطموح إن هو يبقى ينضم للأونلاين بيزنس وللكميات الكبيرة، فهيقدر. مفيش عائق، مفيش عائق للإنسان. فعلا هو مفيش إعاقة فعلا. سيستم ميسر جدا بالخطوات، ويعني مفيش أي حد يقول مثلا ما عنديش experience، لا مش هقدر، أنا ما عنديش خلفية عن السوشيال ميديا. أنت مش محتاج يكون عندك خلفية عن السوشيال ميديا actually. ناس كتير ابتدت البيزنس وهي ما عندهاش يعني زيرو خلفية عن طبعا. السوشيال ميديا نهائي. ما شاء الله نجحت وتقدمت وبقت بيزنس اونر ناجح فعلا في المجتمع. غير كده كمان الخطوة التانية اللي عايزة أنوه عنها برضو، إن هي لما حد تاني عايز يخش ومثلا ويقول مثلا عايزة ابتدي الأونلاين بيزنس، لما بنيجي نطلب الإيميل الناس متخوفة إن هي تحط الإيميل عشان تستلم المعلومات المبدئية اللي هي هتحطهم على أول الطريق، هتحطهم أول خطوة إزاي، بيعلمك إزاي اللي هي تعتبر أهم خطوة، بيوريك إزاي تبتدي، هي الإيميل. فإحنا بنقول للناس اللي هي بتخاف أو متخوفة إنها تحط الإيميل، الإيميل ده بيوفر لك فرصة إنك بتاخد الفري ويبينار. اتس فري ويبينار، يعني مهم. بتتعلم حاجة فور فري. تاني يس. حاجة أنت بتعمل كوميونيكيت مع الشخص حقيقي بيتعامل معاك، مش سيستم، مش حاجة مثلا تتخوف منها أو قلقان منها، حاجة مش حقيقية، لا. ده شخص حقيقي بيتعامل معاك، بيعمل كوميونيكيت معاك، بيتكلم معاك.
آه، تالت حاجة انت بتخش تدرس البيزنس كاملا تفصيليا لمدة شهر كامل. دي فرصة عظيمة جدا، ان مين هيديك في شهر كامل انك تدرس تفاصيل بيزنس كامل عشان تعمل لنفسك اونلاين بيزنس. It's your own business. يس. صح. فدي حاجة من الحاجات اللي الناس بتبقى دايما متخوفة منها. مش عايزة تحط الإيميل. طيب بعتي لي هنا. طيب الإيميل البربس منه إنك تاخد كل التفاصيل المبدئية اللي هتخليك تلم الموضوع وتبقى تقدر تاخد قرار. كمان آه فكرة الإيميل اللي هي بتبدأ شغل السيستم اللي احنا بنتكلم عنه. من غير ايميل عمرك ما هتشوف السيستم اللي احنا بنحكي ان هو بيشتغل عننا 80%، اللي احنا بنبقى نايمين وتنتن في جالك كده خبرية حلوة. يا زي ما بنقول عندنا، انا ببقى نايمة تنتن من يب. الايميل. يعني الساوند السيستم. ده بيرد الروح. طبعا. صح. صح. الساوند بتاع التندن دي بتعرفي ان هي بحاجة كده حلوة كده، انا التنتن يعني كمان حاجة بديلها بترد الروح. عبارة تاني، بدل الايميل ده عبارة تاني. فانت لما تحط الايميل بتاعك آه كأن انا مسميه البيزنس ان هو زي كنز كده مغلف جوه بوكس. فعندك لما بتحط الايميل فتتفتح حته نور كده، نور مهم. كده بس في اول خطوه. النور كده بيشعشع في عينك، فانت تبقى عايز تشوف ايه اللي جوه تشوق فبتدخل يب. الخطوه التانيه. طب انا هدخل في الخطوه التانيه، طب انا عايزه اخلص، فبتفتح الكنز كله بيتوضح لك كل حاجه. ده حقيقي. البيزنس ده كنز، كنز ربنا بعتهولي الحمد لله يا. بجد. يعني انا لو قعدت سنيني كلها اني اعمل بيزنس وان ابدا من الصفر وانجحه بطريقه صعب. البيزنس ده، ولا عمري هوصل للنتيجه دي. صعب. فعايز الكنز؟ اتفضل، يب. ابعت الايميل وتواصل معايا او مع دلال. واحنا بنحطك على اول الطريق اللي هي الخطوات الصح. خليني اقول لهم ايه هي اول الخطوات. اول حاجة بتحطي يس. الايميل عشان تستلم الفري ويبينار والمعلومات اللي هو المبدئية، اول الكنز. اللي هو اول صفحة في الكنز. وبعدين المفروض ان هو بيخش يدرس البيزنس او هي تدرس البيزنس تفصيليا، بيدوك معلومات تفصيلية عن وفي كل الدراسه دي شيء. بيدخل على العيله اللي انت اتكلمتي عنها. بالظبط، عن العيلة اللي هي بتوضح لك كل حاجة، وبتلاقي ناس حقيقية ونجاحات حقيقية وتفصيل كامل عن البيزنس. ناس بترد عليك، كوتش بيرد عليك. دي تاني خطوة. أول حاجة الإيميل، تاني حاجة دراسة البيزنس، تالت حاجة إنك تعمل كوتشنج كول لو حبيت إنك تكمل في وتتغلغل في الكنز. يس. لازم تعمل بقى كوتشنج كول. والكوتشنج كول دي بتوضح لك ايه هي بقى بنقول عليها ايه التفاصيل اللي اللي هي هتحطك على الطريق اللي هو المفروض نقول عليها ايه. آم، مش عارفة اجيبها، بس اللي هو النجاح اللي انت مش متخيله، ومش يس. هيجي في بالك ايه ده، معقولة كل ده كان مستخبي، انا ما اعرفش حاجة عنه. ف يلمس الكنز، يلمسه بس اه مش ليه لسه يلمسه. بالظبط كده اهو. يعني البيزنس بصراحة هو فعلا كنز حقيقي زي ما انت قلتي. مش أي حد يقدره إلا إذا فعلا هو عنده عقلية البيزنس. لأن في ناس كتير بيختلط عليها الأمر ما بين البيزنس ما بين الجوب. الناس بتسأل كتير، طيب أنا هقبض كام؟ طب أنا هاخد كام؟ طب في الساعة كام؟ يا جماعة لازم تفهموا إن ده بيزنس. لما تكون صاحب بيزنس ما بتقولش أنا هاخد كام، هو كل حاجة بتاعتك. صح كده. أما البيزنس كله بتاعك، كل حاجة بتاعتك. مفيش حاجة اسمها أنا هاخد كام. لما تكون في وظيفة أنت منتظر آخر الأسبوع إنك هتقبض يس. وعارف هتقبض كام. إنما البيزنس ده مشروع كامل متكامل بتاعك، أنت بتقيم عليه عشان تكبره وتنجحه. فما تقولش أنا هاخد كام، لأن
انت واخد كل حاجة. وغير كده الدخل بتاعه مع الوقت ومع الجهد في البيزنس بيبقى الليميت، يعني طبعا. مش محدود. ممكن في الأول بيبقى فيه شوية ضغط شوية تعب، لكن انت بتبني نفسك واحدة واحدة وبتوصل لأرقام الليميت. طبيعي، هو فاحنا بنديلك البيزنس محتاج شغل، ومحتاج بنديلك انك الكنز تقيم دوت. عليه. وانت لو رحتي فتحتي اي بيزنس تراديشنال عادي، هتحتاجي مكان، هتحتاجي مخازن، هتحتاجي عمالة، هتحتاجي ادوات. يعني كل الحاجات دي انت بتصرفي عليها غير مجهودك أنا الجسدي حاولت والعقلي. قبل ما يعني اجون البيزنس، انا حاولت ان انا اعمل بيزنس تقليدي، بس مم. للاسف فشلت، ما قدرتش. yeah. ما قدرتش من قله الخبره زي ما اتكلمت، ومن الماديه، لان احتاج مني ماديه كبيره خرافيه ما اقدرش عليها، معاكي فلغيت حقيقي. طلعت من الموضوع. أنا عايزة أنوه على حاجة برضو تانية. أنا عملت بيزنس أونلاين before. like I opened store online before. أنا ما قلتش حاجة قبل كده، يعني ما قلتهاش قبل كده. I opened store online and I failed. خليني أكون صريحة معاكي. ليه لانه مش مبني كويس. exactly، مش مبني، مفيش سبورت، مفيش كوميونتي. ال AI اللي بيرد عليكي كلها أنسر ماشين. مفيش السبورت. انا لما شفت السبورت في الكوميونتي، والناس بترد عليا، والناس بترد على اسئلتي وبتساعدني والتريننج خطوه بخطوه، يعني قلت انا كنت فين؟ يعني انا بصرف فلوس في الويب سايت التاني ده اللي انا فتحته وقفلته، وما استفدتش منه اي شيء، غير بس جالي احباط لاني فشلت. مفيش حد، مفيش السبورت، مفيش مساعده. ف يعني البيزنس ده كامل متكامل. فيه السبورت، فيه السيستم، فيه البرودكت، فيه الكوميونتي، فيه الشركة، فيه يعني فيه كل ما يخلي اللي هي الأدوات اللي تخلي بيزنس ناجح. بس أنت يعتبر ده بيزنس كامل، وهو على طبق من ذهب عشان أنت تشغله. صح كده. هو بيزنس كامل محطوط لك على طبق من ذهب وانت شغاله. يعني مش مطلوب منك اي حاجة غير انك تشغله، تشغل دماغك وتشغله طموح. وتنجح. الطموح اهم حاجة، الطموح اهم حقيقي. حاجة. المايند سيت يبقى مفتوح، اهم حاجة ان من جواك انت تبقى عايز تنجح وعايز تعمل حقيقي. حاجة كويسة في المستقبل، ان كان ليك او لأولادك لعيلتك. في الاخر بنشجعك وبندي لك الفرصة دي. اذا حابب تأمن مستقبلك او مستقبلك، فاتواصلوا معنا.